السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. خوتنا أثاث ثقة كما وعدناكم تواصل معكم دائما بالجديد. خوتي اليوم جبنا لكم salon arc، يعني salon arc هذا بزاف فيه couleur بزاف شابة خوتنا في ال gris، وكما يقول لك أثاث ثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خوتنا تفضلوا معنا نبريزونتيو لكم الصالون هذا خوتي. بسم الله اضربوا فيه لمحة دوك نوصفوه لكم خوتنا. Deux fauteuils plus banquette à 3 places. Plus banquette à 2 places. خوتي بعد ما ضربتوا عليه لمحه كيما نقولوا حنايا، ان شاء الله يكون عجبكم. راح نبريزونتي لكم دوكا ال banquette تاع deux places تاعو خاوتنا. اتفضلوا بسم الله. خوتي خدمنا هنا capitonné، capitonnage بزاف شباب، يعني هادوما fixés خاطر كاين بزاف اللي يخافهم. درنا له هنا في ال accoudoir في العاد كيما راكم تشوفوا فيه خوتي. ال tissu تاعو ما شاء الله، القاعدة تاعو toujours خاوتنا D 30، les pieds في ال hêtre كيما وعدناكم خاوتنا، حاجة ما شاء الله. خياطة تاعو finition top، ال fond تاعو خاوتنا بزاف شباب، خيط مليح. المخدة تاعو خاوتنا cassinelle وفي ال bleu بال blanc، وفيها les petites taches gris، يعني خرجت معاه تحفة ما شاء الله. نزيدوكم خاوتنا ال banquette تاع place تاعو كيما راكم تشوفوا فيها، ال fond تاعو كيف كيف خدمناه كاع capitonné، حاجة شابه ما شاء الله. ما ننساوش القاعدة toujours D 30 خاوتنا، يعني حاجة قوة bien finie. Les pieds كيف كيف خاوتي في ال hêtre، ال accoudoir ديالو كيف كيف خاوتنا في ال hêtre كيما راكم تشوفوا هنايا. ال arc هذا خاوتنا بزاف شباب. نروحو ل deux fauteuils ديالو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيه، la forme تاعو بزاف شابه، design تاعو ما شاء الله. خاوتنا les pieds تاعو في ال hêtre مرفود على القاعة، ال capitonné تاعو حاجة top، la couleur تاعو بزاف باهيه، القاعدة تاعو D 30 خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله. خاوتنا كنتو مع ال salon arc هذا يا خاوتنا اللي السعر تاعو يواسي 13 مليون و800، وكما وعدناكم خاوتنا الاساس الثقة toujours كل يوم، يعني نجيب لكم جديد وان شاء الله ربي يخليكم لينا. وكما يقول لك ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les gammes تاعنا اللي تعرفوهم، يعني هما مايا انزو وسولو اللي راكم رايحين تلقاوهم في اخر la vidéo خاوتنا. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr، واللي راه intéressé يتصل بينا ورانا حنا متواجدين معكم. وكما يقول لك ربي يحفظكم عائلة اثاث الثقة، يعطيكم الصحة، يوم سعيد، سلام.